السلام عليكم خوتي، encore une fois ابراهيم بسمي من مونتريال. Donc خوتي، اليوم حبيت نبعث هذه la vidéo لبعض المسؤولين ونقول لهم على جال la participation تاعنا تاع les boxeurs تاعنا اللي جازو في les Jeux olympiques. Donc خوتي، ما فرحوناش، ما داروش، ما جابوناش les médailles. الله غالب، الكورونا كانت حل ما تعجبش شويه الكورونا و préparation، manque de préparation. Donc انا حبيت باك نجاوب. جاب خونا le président de la fédération monsieur فرحات اللي à chaque fois نديرلو les vidéos ما حبش يجاوبني. ما على بالش ولا ما حبش يجاوبني. شحال من message بعثلو، شحال من فيديو بعثلو sur son Messenger و jusqu'à maintenant ما حبش يجاوبني. Donc شفت الفيديو تاعو، شفتو في l'émission، كان يهضر في l'émission dernièrement، ça fait 2 jours. حبيت نجاوبو برك على les boxeurs. Donc les boxeurs تاعنا اللي كان يحكي عليهم، donc نقولو برك laissez les boxeurs tranquilles، laissez les boxeurs leur place، qu'ils puissent participer aux Jeux méditerranéens ainsi pour les Jeux olympiques 2024. À partir de là, nous discutons على l'avenir تاع l'équipe nationale. خلوهم، خلو ديروا، عطهم une chance ويزيد يروحوا les Jeux méditerranéens باش يكونوا شويه ويزيدوا يديروا شويه l'expérience. ومن بعد à partir de l'an 2024 ان شاء الله في باري، les Jeux olympiques باري، تكون حكايه اخرى. Donc انا d'après moi خوتي، laissez l'équipe complète يخدموا، خليهم، ما تكسروش الفريق، خلوه يزيد يتكون. Trouver une solution comment rectifier l'erreur et trouver les gens compétents dans le domaine. يا خوتي، هذا اش لكم. OK، créer des écoles et des académies كيما à chaque fois نعاود فيها la relève هذيك اللي خصنا. Des boxeurs كانوا عليهم لا غالب، d'après واش انا ما كانوش محضرين كيما واش انا المستوى تاع فليسي وش تاع بن شبله. Donc ça manque d'entraînement، ça manque de préparation، ما مدوش كما كان مدو السابق. Donc وكان حاجه اخرى ثاني، كوش قال monsieur le président فرحات cherche un autre confort. Oui, tu as raison, tu cherches un autre confort avec de nouveaux entraîneurs d'expérience, avec des entraîneurs de haut niveau, okay, des gens d'expérience qui savent comment gérer une sélection et comment gâter les boxeurs avec leurs droits aussi. ما نساوش حقوق تاعهم. Donc يا خوتي، تشادي aussi المسؤول يسمع للملاكم والملاكم يسمع للمسؤول، c'est normal. يسمع للإدارة كما قلت، c'est normal. وحتى انت ثاني monsieur فرحات تسمع المدربين اللي يبعثوا لك les messages وكلمناك من الخارج وحبينا نتصلوا بك باش تعاوننا ونعاونوا ولاد بلادنا. انت ما سمعتش، ما باش تجاوبني، ها ما باش تجاوبني. ما علاش ما باش تجاوبني؟ ها مرفوض عليك، فهمت؟ طبق القانون، مفروض عليك تطبق القانون يا سي فرحات، راك مسؤول على la fédération، على الفيدرالية، فهمت؟ وقلت ثاني tu as dit aussi le problème c'est le comité olympique qui doivent faire son travail، mais toi aussi tu dois faire ton travail monsieur فرحات. OK، ثاني يجي منك monsieur le président تسمع الناس اللي كما قالوا les gens de métier اللي كما قال الاخر ما خلينا حتى بلاد. شفنا كاع الخدمه تاع les Américains وتاع الرواسا وتاع الالمان وتاع les Africains، شفنا كاع عليهم. صح ما تجاوبش، تكبروا علينا، تحقروا فينا، surtout la famille باسمي. انا مجروح يا مسيو فرحات، نعزك، ما نعرفكش وما ما خسرلكش، بصح ما كنتش في المستوى. شحال ما نبعث لك في الرسائل وما جاوبتنيش. انا الفيديو هذه normalement ما نديرهاش، mais انا مجروح، قصتوني. ماشي غير برك، même ال ministre حطاب وبعض ال ministres ما قبل ما جاوبونيش. Je vois pas علاش ما تجاوبوش ولاد بلادكم اللي راهم في الخارج. عندكم نقص، عندكم حاجة عليهم؟ ها الرجال عندهم كاين اللي عندهم bagage وعندهم كل امكانيات في يديهم باش يعاونوا الفريق الوطني تاعنا ويعاونوا بلادنا اللي محتاجتنا. احنا جزائريين خاوتكم، انا الشيطان ها ندير فيديو كيما هذه ونبقاو نتعايروا بناتنا؟ لا، ماشي غير نتا برك، تاك جديد، نسمع لك جديد، عندك وقت، يعطيك وقت، شوية وقت، parce que جديد، عندك شهرين، بصح راك مسؤول ثاني. L'équipe هذه انا pour moi تخلوها تكمل حتى les Jeux méditerranéens، فهمت؟ عطوا لهم des entraînements comme il faut، تدريبات comme il faut، les stratégies comme il faut، des stratégies comme il faut، فهمت؟ حفظوهم، وانتم كمدربين ثاني تشوفوا les combats تاع les adversaires الاخرين باش تيك من un plan production، un plan travail pour l'élève تاعك، كيفاش يدخل، كيفاش يخدم وكيفاش، فهمت؟ ماشي هكذاك دير les boxes هكذاك وكاع دخلوا في طريقه واحده، كاع دخلوا des machines، des machines، des machines. Non، la boxe ماهوش la machine، ماهوش غير agressivité، زدمبك زدمبك. Faut le cerveau qui travaille، les pivots، les déplacements latéraux، منا ال pointage، ال jab، c'est le déplacement، pas uniquement la guerre، la guerre، la guerre، غير القرا القرا. ما نجمولهمش حنا، حضروا علينا خير منا، عندهم امكانيات خير منا. انا نشوف les boxeurs تاع ال Chinois هذوك، ال Vietnamiens ولا الفيليبيان، ماشينات ماشينات، غير القدام، القدام القدام. Donc خدم مخك، خدم les boxeurs تاعك يخدموا intelligemment au lieu de باش يخدموا يدوروا كيما كان حسين الله يرحمه. حسين الله يرحمه واش كان يخدم؟ كان غير يخدم، يكسر اللعب، يكسر اللعب و déplacement. هذا كل travail تاع l'amateurisme. اني مدرب تاع المحترفين، نعلم ال boxeur تاعي اللي يكون قصير نعلمو يدخل l'intérieur، ويكون طويل نعلمو يدور يدور les pivots، يدور من غير les pointages بال gauche تاعو، وكي يكون l'occasion يدخل ويخدم les contres. Donc معليش، انا ما ضد les boxeurs، داروا عليهم، خدموا ولا عليهم سكن، التحضير تاعهم كان شوية ناقص، و même المدربين ثاني، بعض المدربين تاع بلادنا ذوك ما عندنا ما نلوموهم ثاني، فهمت؟ خلوهم يخدموا، عطوهم شوية وقت ثاني، خلي يكملوا les Jeux méditerranéens وربي يدير التاويل. مازال 2024، مازال بعد 3 سنين، خليهم يخدموا وربي باك يجيبها خير، فهمت؟ يا سي فرحات، يا سي فرحات، ننتقدك، انا ننتقدك وكما قال الاخر دير خدمتك، لازم دير خدمتك correctement. انت président، عندك غير 2 mois برك ولا 2 ans، كيف كيف tu es responsable et ça coûte rien de me répondre et ça coûte rien de répondre à ton frère. ها باش جاوبني خويا، ما خويا ما حتى انا شوف، انا tranquille عاقل، بصح اللي ينقصني ما نسمحلوش، ما نسمحلوش. راه قلبي معمر، مش غير منك انت جديد ولا غير ما عندي شي بيني وبينك، فهمت؟ ربي يسهل عليك ويسهل على كل واحد، بصح انا جرحوني، قول لي كاع البيبان وبومرداس، هذوك بومرداس وبودو البحري واللي قرصة وكلهم بومرداس، كلهم فاتوا على يدي المدربين تاعهم، ونكر الخير، نساو الجميل، نساوني، فهمت؟ حقرونا، حقروا خويا، حقروني كاع partout. انا خويا مسكين بالحق يروح مسكين لفرنسا، حرمتوه ما يروحش لفرنسا les qualifications، مسكين ضيعوه، ما طولوش الفيزا. مسكين بايروح لطوكيو، مسكين تعذب، مسكين بايروح لطوكيو، وكي لحق طوكيو ثاني مسكين ثاني عقب مسكين حالته حاله. وعلاش اخوتي؟ علاش؟ علاش هكذا؟ ماناش جزائريين خوتكم؟ ماناش خوكم خوتكم؟ حنا يد في يد نبنو بلادنا، يد في يد، تعاونوا كاع، تعاونوا كاع جزائريين، نعاونوا كاع يد في يد، نبنو الجزائر، نطوروا boxe تاعنا، نطوروا كل الرياضة تاعنا. جيراننا خير منا، داو كاع les médailles، داو كاع les médailles، وحنا ما دينا zéro médaille، zéro médaille. بعدك ما عندنا حتى ميداية. ها اتهلاو في ولاد بلادكم اللي راهم في الخارج. ماشي نهضر على نفسي انا، je انا كبرت، انا كبرت، انا ما تعيطوليش، عيطول الناس تاك اللي راهم في الخارج دايرين بصمات، عطوهم بقى قيمة ليهم مساكن وعاونوهم، وخلو نديرو كيما بكري، كيما زمان تاع l'amicale. كانوا يجيبوا des boxeurs من l'étranger يرونفورسيهم مع l'équipe nationale. وكان شباب نيني حسين وعليق كانوا يزهونا في السينما الاطلس. انا لكمت معاهم في السينما الاطلس ودرنا des tournois، ودرنا مع الاسبان ودرنا، فهمت. ولا نسيتوني؟ ما كنتش معاكم، ما كنتش انا معاهم، فهمت. بصح معليش، حقرة ربي ما يحبهاش. نطلب من المسؤولين تاع بلادنا، نطلب من المسؤول تاعنا تاع الرياض، تاع ال ministère، monsieur الوزير، monsieur le ministre، يشوف لي القضية تاعي، يدرس لي الملف تاعي. انا باغي ندخل بلادي، باغي غير قطعة ارض تاع 4 ارات نبني بيوتا لوليداتي اللي راهم انا في امريكا، راهم ضعنا في البلاد هذه هنا. ندخل بلادي، ندير une petite salle de sport، une académie les jeunes، نعطيهم الامكانيات، ندير لهم ندير التبادل بين الامريكيين وبين الاوروبيين، ونكونوا une école، une base، très bonne base، une base solide، باش ان شاء الله في 2024 نكونوا prêts les Jeux olympiques، وان شاء الله نتحصلوا على les médailles d'or، نخلفوا ولادنا كما سلطاني وكما مرسلي وكما حسيبه، وان شاء الله يا ربي يزيد. donc يا خوتي، اسمحوا لي كان غلط ولا شي واحد جرحته. انا ما نجرح حتى اخ، حتى وليد بلادي، كاع الجزائريين خوا. فرحات ربي يعاونك. donc انا سافر عليك، بغيت تجاوبني برك. Monsieur le ministre حتى ما قبل ثاني ما جاوبنيش، كانت غير سليمة سوكري اللي جاوبتني. الله غالب، خرجت راحت. وكثر خير الواحد اللي راه يسند فيا وراه يكتب لي وراه يكرش فيا. ربي يحفظكم، وان شاء الله البلاء هذا، المرض، البلاء يبعد عنا، ونديروا يد في يد ونوقفوا بلادنا الجزائر يا خوتي. ونقول لكم خوكم ابراهيم يسلم عليكم من مونتريال، ونقول لكم ان شاء الله ما تقلقوش باك les médailles، zéro des médailles، معليش معليش، نخلفوها ان شاء الله، يخلفوا بلادنا la relève اللي راهم جايين المستقبل، ان شاء الله يعاودوا نديروا bonne équipe، bonne. هيا خوتي، السلام عليكم، ونقول لكم الى اللقاء. اخوكم ابراهيم، ويا سي فرحات répondez. السلام عليكم خوتي، bye.